انا بقى في الكفته ما بهزرش. صينيه الكفته الرهيبه الجباره دي هنعملها على صينيه البطاطس دي، وهنعمل عزومه كبيره تشرفك قدام الناس كلها، هتشرفك قدام ضيوفك وهتنور سفرتك باذن الله. سهله وسريعه واقتصاديه، عمرها ما هتكش، عمرها ما هتفك. ان شاء الله هتزيد وتتضاعف معاكي بكميه قليله جدا. هنوفر وندبر وهنعمل الصينيه القمر دي. لو عجبتكم ما تنسوناش في لايك وكومنت واشتراك في القناه. يلا بينا على طول نشوف الوصفه والمقادير علشان نعملها ونطبقها، ويا رب تعجبكم. رايحه فين؟ اوعي تنسي تحطي لي لايك. هنبدأ نصلي ونسلم على الرسول عليه الصلاة والسلام. معانا النهاردة الوصفة سهلة وبسيطة. معايا نص كيلو من اللحمة المفرومة أيا كان، فيها دسم أو مفيهاش مش هتفرق معانا. كمان معانا الوصفة إن شاء الله هتعجبكم، هي سهلة جدا. أدي النص كيلو من اللحمة المفرومة أهو معانا. معايا بصلة كبيرة مفرومة ناعم، وكمان معصراها ومصفياها من المية بتاعتها. معايا هنا فص توم، وكمان عليه حبة خضرة أنا فرمتهم ناعم مع بعض بالمرة. معايا البرغل السر اللي معايا النهاردة، اللي هو هيزود الكفتة معاكي من غير ما تفتفت. ده برغل أنا نقعته في مية سخنة وبعدين صفيته وعصرته. معايا هنا فول الصويا، ممكن تحطيه وممكن ما تحطيهوش براحتك، يعني اختياري في الوصفة. هنكمل الوصفة دي كلها كمان ببيضة في الآخر، أو معلقة بيكنج باودر، أو كمان معلقة خل. كله ده بيخلي الكفتة تنفخ معاكي ما تبقاش ماسكة. جبت مكان أوسع يعني علشان أحط فيه، أعرف أعجن الكفتة بتاعتي. أنا ما بحبش أعجنها في ما بحبش اعجنها في الكبة. بحسها بتبقى ناعمة جدا كده ومش متماسكة. هي بتبقى متماسكة بس انا بحسها ناعمة جدا يعني. هحط المقادير بتاعتي كلها على بعض وهعجنها بقى كأني بخلص حقي من حد. اهم حاجة ما تنسوناش في لايك وكومنت واشتراك في القناة. هنا الكمية انا حسيتها كبيرة شوية فمش هحطها كلها علشان ما بحبهاش خضرة. هبدأ احط التوابل بتاعتي، معلقة كبيرة من بهارات الشوي او بهارات الكفتة. سواء دي او دي هتطلع معاكي زي الفل ان شاء الله باذن الله. كمان معايا معلقة من السبع بهارات ضيفيها. كمان هحط فلفل اسمر وكزبرة ناشفة زي ما انتوا شايفين كده. يا رب تكون الصورة واضحة معاكم. يعني هي انا هحط كزبرة وكمان الشطة. حط كتير او حط قليل او ما تستخدميهاش خالص، دي على حسب استخدامك انت ليها. ده الفلفل الاسمر معايا حطيته خلاص.